السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علشان نعمل إعادة ضبط مصنع لغسالة توشيبا فوق أوتوماتيك، علشان نشوف لو فيها أعطال أو لو فيها مشكلة تانية وهتروح. أول حاجة نضغط على زر مستوى المية، زائد زر العصر، زائد زر الباور، التلاتة مع بعض لمدة 3 ثواني أو 5 ثواني. هتعمل إعادة ضبط وترجع تشتغل من جديد. وكده لو فيها عطل، لو رجع تاني رمز العطل، يبقى فيه لازم نعرف سبب العطل ونحله. لو ما فيهاش كده هترجع تشتغل معانا. ما تنساش تشترك في القناة وتدعمنا بلايك وقول لنا رأيك أو استفسارك في التعليقات.